هنتكلم دلوقتي على العظمة التانية في الأبر ليمب اسمها سكابيلا. سكابيلا هي البوستيرور بون اوف شولدر جيردل لأنها موجودة من ورا. سكابيلا زي ما انتم شايفين مثلثة. طب موجودة في الباك ولا في اللاترال ولا بين الاتنين؟ تقولي موجودة في البوستر لاترال اسبيكت اوف ذا تشيست، بدءا من الضلع الثاني لغاية الضلع السابع. هي بتمتد من ضلع رقم 2 للضلع رقم 7. زي ما انتم شايفين هي شكلها مثلث، وما دام شكلها مثلث يبقى أول حاجة هنقول ليها 3 انجلز و 3 بوردرز. تعالوا نشوف مين هم 3 انجلز الأول. سكابيلا بتبقى موجودة كده في جسمي من ورا، فيبقى الانجل اللي أنا ماسكها دي ميديال ناحية الميد لاين من ورا اللي هي دي، وكمان في نفس الوقت الانجل دي كمان، هما الاتنين أقرب للميد لاين. بس الفرق بينهم مش هقدر اسمي الاثنين ميديال، هسمي اللي فوق سوبيرور انجل ودي اللي موجوده عند الضلع رقم 2، ودي الانفيرور انجل ودي موجوده عند الضلع رقم 7. وما دام التو انجلز دول مور ميديال يبقى الانجل الثالثه اللي هي دي هتبقى مور لاترال. وزي ما انتم شايفين الانجل اللاترال دي فيها كافيتي ولكنه مش غويط، يعني مش ديب لانه شالو، وكل ما يكون الكافيتي ده شالو اكتر كل ما يكون المفصل اللي هيتكون عنده unstable لكن اكثر حركه. ففي قاعده بتقول المفصل كثير الحركه هو اقل استابيليتي. طب ايه اللي موجود في اللاترال انجل اوف ذا سكابيلا؟ موجود الكافيتي اسمها جلينويد كافيتي دي، والكافيتي دي فوقيها تيوبركل هيطلع منه عضله لما ناخد عضلات الارم اسمها سوبرا جلينويد تيوبركل اللي هي هنا في الحته دي سوبرا جلينويد تيوبركل. واكيد في تيوبركل من تحت، راف اريا من تحت كده اسمها انفرا جلينويد تيوبركل. يبقى اللاترال انجل عايز اسمع فيه 3 كلمات: الجلينويد كافيتي ويز 2 تيوبركلز، سوبرا جلينويد وانفرا جلينويد. اوكي، ولما ناخد التيوبركلز دي تعرفوا ان هم عضلتين اسمهم لونج هيد هم الاثنين، بس اللي فوق ده اللونج هيد اوف بايسبس واللي تحت دي لونج هيد اوف ذا ترايسبس ماسكين فيه. طب الجلينويد كافيتي نعرف عنه ايه؟ شكله بير شيب زي الكمثرى. طب دايركتد ازاي؟ يقول لي دايركتد باصص للهيد اوف ذا هيومرس اللي هيركب معاها. فاكيد لان الهيومرس مور انتيريور فيبقى الجلينويد كافيتي از دايركتد فورورد ولاترالي وابورد. فورورد ولاترالي وابورد، ده اتجاه الجلينويد كافيتي. دي 3 انجل. وما دام دي الانفيرور انجل تعالوا نقول بقى البوردرز مع بعض. احنا اتفقنا دي الانفيرور انجل عند الريب رقم 7، ولو دي الانفيرور انجل يبقى ده ايه؟ ابر بوردر او سوبيريور بوردر. طيب تحت السوبيريور بوردر عندي 2 بوردرز اللي هم دول، واحد نازل من الجلينويد كافيتي كده ده اسمه لاترال بوردر وده مور ثيك اتخن من البوردر اللي فاضل. تحبوا تسموه ايه ده؟ اذا كان ده لاترال بوردر يبقى ده ميديال بوردر. يبقى ابر لاترال ميديال، سوبيريور هي ابر ولاترال وميديال. مين ذا موست ثيك؟ اقوى بوردر فيهم هو اللاترال اهو. لو تاخدوا بالكم من تخانته فعلا اكتر تخانه من الميديال ومن السوبيريور. اوكي، السوبيريور بوردر اوف ذا سكابيلا دي هتعمل حاجه اسمها بوستيرو باوندري اوف ايبكس اوف اكزيلا. لما تذاكروا الاكزيلا هتلاقوه موجود في البوستيرو باوندري بتاع الايبكس اوف اكزيلا. لما اركب الكلافيكل كده وابص كده هون هلاقي هنا في ممر ده قدامي كلافيكل، ومن هنا ابر بوردر اوف ذا سكابيلا، ومن هنا الفيرست ريب. الممر ده اسمه ايبكس اوف اكزيلا، وزي ما انتم شايفين هو تراينجولار ان شيب. ده بالنسبه للبوردرز. نيجي بعد كده للفصي. فصي جمع فصة، منطقه كبيره منخفضه. المنطقه دي اسمها سب سكابيلار فصة الكبيره دي، وده الانتيرو سيرفس اوف ذا سكابيلا. هنعرف ليه قلت عليه انتيرو، لان البوستيرو فيه صفه مش موجوده هنا. طب ليه سموا الفصه دي سب سكابيلار فصة؟ لان لما احط السكابيلا على ظهري كده الفصه دي تحت السكابيلا فيقولوا عليها سب سكابيلار فصة. وفيها علامات زي ماسل زي ريدجز، بوني ريدجز دي نتيجه ان الماسل اللي ماسكه هنا قويه فخلقت العلامات دي نتيجه اتاتشمنت. لما نلف السكابيلا من ورا هنلاقي 2 فصي مش واحده. عرفت ازاي ان ده الباك اوف ذا سكابيلا؟ عشان دي سباين، وفوق السباين في منطقه صغيره اسمها سوبرا سباينس فوسا، وتحت هنا هيبقى انفرا سباينس فوسا. الثلاثه فوسي دول بيمسك فيهم 3 عضلات باسمهم كده شبه اسم الفوسا. فالعضله الاماميه اللي هتمسك في السب سكابيلار فوسا اسمها سب سكابيولاس، والعضله اللي هتمسك في السوبرا سباينس فوسا اسمها سوبرا سباينيتس، والعضله اللي تحت هيبقى اسمها انفرا سباينيتس. والثلاث عضلات هياخدوا اوريجين من ال3 فوسي دول من الميديال 2/3 مش من كل الفص. ال3 اتفقوا يمسكوا في الميديال 2/3 اوف ايتش فص.
نيجي بعد كده 3 بروسيسز، 3 بروزات. البروسيس ده اسمه كوراكويد بروسيس. كوراكويد بروسيس ده طالع من الابر بوردر بين السوبيريور بوردر والجلينويد، يعني هو طالع من مكان بين الجلينويد في اللاترال انجل وبين السوبيريور بوردر. اسمه ايه بقى ده؟ كوراكويد. دايركتد ابورد وبعدين فورورد ولاترالي، زي ما انتم شايفين، ابورد بعدين فورورد ولاترالي فوق الجلينويد كافيتي. وطبعا ده عرفنا عنه من شويه انه طلع منه رباط ليجمنت يعني رباط، حاجه بتثبت منه لللاترال اند اوف كلافيكل اسمه كراكو كلافيكولار ليجمنت. هو ده الليجمنت اللي اتقسم قطعتين، مربع وكونويد او كونيكال ان شيب. ده اول بروسيس. تاني بروسيس معايا اللي هو ده اسمه سباين. كل ده اسمه سباين، الشكل المثلث ده سباين ليه ابر سيرفيس وليه لور سيرفيس. السباين ليه باك اسمه كريست، ده اسمه كريست اوف ذا سباين اللي هو ده. وكريست اوف ذا سباين عريض، ليه ابر ليب شفه فوقانيه وليه لور ليب. واللور ليب فيها تيوبريكل بارز لتحت بتوصل له عضله اسمها دلتايد، فيسموه دلتايد تيوبريكل اللي هو ده دلتايد تيوبريكل. يبقى ابر ليب ولور ليب ودلتايد تيوبريكل في اللور ليب. لو حطيت ايدي على الكريست ومشيت ميديالي هلاقي المنطقه اللي هنا دي منطقه اسمها روت اوف ذا سباين. ميديال اند اوف ذا كريست بتعمل حاجه اسمها روت اوف ذا سباين. لكن لو حطيت ايدي على الكريست ومشيت لاترالي هلاقي ان في اكستنشن لاترال، بيبقى بروسيس ثالث اسمه اكروميون. ممكن نسميه اكروميون وممكن نسميه اكروميال بروسيس. طيب انا احط السكابلا عادل كده في اناتوميكال بوزيشن وانتوا ردوا عليا، ليها كام سيرفس الاكروميون دي؟ ده هسميه ايه؟ ابر او سوبيريور، يبقى العكس انفيريور. ليها 2 سيرفيسز. طب ليها كام مارجن؟ نشوف. ده البوردر ده نسميه ايه؟ ميديال، وده حته منه هتركب فيه كلافيكل هنا اهو، مش كله. ميديال مارجن اوف ذا اكروميون، عكسها لاترال مارجن اوف اكروميون. وهنا ده لور مارجن اوف اكروميون، ممكن اقول عليه بوستيريور وممكن اقول عليه لور. بين اللاترال واللور مارجن اوف اكروميون في انجل، دي اسمها انجل اوف ذا اكروميال بروسيس. وهنا دي تيب، طرف الاكروميون بروسيس، تيب اوف ذا اكروميون، الجزء المدبب الامامي. كده خلصنا البروسيس. تعالوا نقول النوتشز. النوتشز اللي موجوده عندي يعني حته فيها حفره او حته ناقصه صغيره. اولهم النوتش اللي هو ده. النوتش دون زي ما انتم شايفين هنا، اللي هو المكان القلم بيتحرك عليه، ده موجود بين الكوراكويد بروسيس وبين السوبيرو مارجن بتاع سكابيلا او السوبيرو بوردر. ده يسموه سوبرا سكابيلار نوتش. وفي نيرف وارتري هيبقوا ريليتد ليه في الكورس بتاعهم وهم ماشيين بنفس الاسم، هيبقى اسمهم سوبرا سكابيلار نيرف وسوبرا سكابيلار ارتري في الحته دي. السوبرا سكابيلار نيرف وارتري لما يعدوا في النوتش دون هيبتدوا يتحركوا كده اهو، ينزلوا لتحت كده ويجوا لي هنا. شايفين الممر اللي حصل ده؟ هنا في نوتش تاني. النوتش التاني ده اللي فيه القلم بين السباين وبين الجلينويد، فيسموه ايه؟ سباينو جلينويد نوتش. ده النوتش التاني، يبقى سوبرا سكابيلر وسباينو جلينويد نوتش. التالت بقى هنا هو في نوتش عشان ارتري، والنوتش ده مبيبقاش باين قوي وبيبقى في نص الاورجن بتاع تيريس ماينور اسف. النوتش ده اسمه نوتش 4 سيركمفلكس سكابيلار ارتري. 3 نوتشز: سوبرا سكابيلر نوتش اللي هو ده، سباينو جلينويد نوتش اللي فيه صباع، ودون اسمه سيركمفلكس سكابيلر نوتش. طيب ازاي اعرف السكابيلا رايت ولا ليفت؟ هنمسكها كده اناتوميكالي. لازم احدد 3 حاجات. فين ابر من لور؟ هتقول لي ابر في بوردر وفي الكوراكويد وفي الاكروميون، والسباين نفسها اقرب للسوبيرو بوردر، وده اسمه انفيرور انجل، يبقى كده ابر وكده لور. طب فين اللاترال من ميديال؟ تقول لي لاترالي في الجلينويد كافيتي اللي هي دي تكون لاترال. طب فين قدام من ورا؟ ودي اسهلهم لان الفرونت اوف ذا سكابلا مفيش سباين، لكن من ورا في سباين، فعشان كده السكابلا دي تركب رايت. اوكي. طب بالمره كده نشوف الكلافيكل. كلافيكل عايز اعرف اللاترال من ميديال، اعرفها ازاي؟ تقول لي اللاترال اند مبطط كده والميديال اند كبير، والكيرفز اللي بينهم بتحدد لك كمان وتاكد ميديال من لاترال. فالكيرف ده هو الميديال، الكبير دون هو الميديال كيرف، وده لاترال الصغير. يبقى انا عرفت لاترال من ميديال. طب قدام من ورا؟
الكيرف الكبير اللي هو الميديال ده كونفكس فورورد، هو بيشاور لك بيقول لك كده فورورد، والعكس كده باكورد طبعا. فاضل ايه بقى؟ ابر من لور. الابر سيرفيس سموث، لكن اللور سيرفيس عشان تو ليجمنتس وماسل فهو رف. فنحط الكلافيكل كده بقت رايت برضه. في مفصل مشترك بين الكلافيكل والسكابلا اسمه ايه؟ اكروميو كلافيكولار جوينت. تزود لي بقى على الكلافيكل مفصل مع الاسترنم هنا اسمه ستيرنو كلافيكولار، لكن بالنسبه للسكابلا المفصل اللي فاضل هيبقى بتاعها هو ده شولدر جوينت. ده يوصلني للعظمه دي. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنتكلم على الهيومرس، بس الابر هاف بتاعها مش هقولها كلها. اشوفكم الفيديو اللي جاي.